أهلين، كيف حالك؟ كويس، كيف حالك أنت؟ باهي، كويس. خيرك فرحان؟ لا لا، شيء. تي خيرك يا ولد، انت علاش تضرب فيا؟ درت لك حاجة انا؟ لا لا، شيء، بس نضرب فيك للمتعة. هو انت ما تحبنيش يعني وما تحبش لي الخير يعني، فنضرب فيك يعني عشان المتعة. مرتين مش بنكلمك. عادي، ما دخلنيش. هي راني من بكري واقفة نسمع فيكم. الولد اللي ضربته هذا اخوي ولازم ناخذ حقه. تو غدوة نتلاقوا نضربك، انا تو ما عنديش جهد نضربك. باهي باهي، يا اهلا بارض المعركة ومرحب. نقدرش نستنى امتى يجي غدوة باش نضربك. ها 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 ها.